طب احنا عايزين نعرف اكتر بقى من هنا عن العقل الجمعي وفكرة القولبة او الاستيريوتايب. هل انا المفترض يعني علاقتي ايه بالاخر، علاقتي ايه بالاختلاف؟ لان تقريبا الرسالة اللي بتوجه من جهة الاعلام هي رسالة واحدة، والاعلام بيشكل تقريبا يعني هو تقريبا مصدر المعلومة الرئيسي لأغلب الناس اللي موجودة دلوقتي في العالم كله، يعني هو من خلال الإعلام. ازاي ابتدي احترم ثقافة الآخر، احترم ثقافة الاختلاف بوعي؟ جميل جدا سؤالك. في البداية قبل ما أتطرق إلى العقل الجمعي، أنا أتكون طريقة غير مرئية أو ماديا، وضعت في عقل واعي وعقل لا واعي. العقل الواعي العقل لمجرد إني أتلقى المعلومة الآن وتلاقيني أتحاور فيها، فهمتها على طول، ما تحتاج تفكير. عقل اللاواعي باخذ جميع المخزون من المعلومات سواء كانت سلبية أو إيجابية، بكون عملية مراجعة بيني وبين ذاتي. متى أوصل للعقل الجمعي سواء ذاتي وبعدين أخذه من ناحية مجتمع؟ لما يكون في صداقة بين عقلي الواعي واللاواعي، يعني أنا في حالة توازن مش حالة صراع. صحيح يمكن موجود عدة حالات معينة يفصل فيها العقل الواعي باللاواعي، بس خلينا من ناحية إيجابية. لما يكون في عملية توازن بين عقلي واعي واللاواعي، أنا عندي رسالة، عندي رؤية، عارفة المدخلات في حياتي وعارفة المخرجات، يعني رؤيتي واضحة. لما تكون رؤيتي واضحة أنا بشرك سين صاد في العقل الجمعي. زي مولد كهرباء، محتاجة فلت فباخذ، محتاجة إيجابية فباخذ. قد يكون ذاتية، قد يكون عن طريق السوشيال ميديا، قد يكون عن طريق قراءة، أو مجرد إن وجودي في محيط إيجابي. هذا بحد ذاته إني كونت عقل جمعي بطريقة غير مباشرة. في تكويني ذا لا بوصل لمرحلة معينة، أي حاجة أتلقاها من السوشيال ميديا أثرت في كينونتي. كينونتي جزء بسيط من كينونة كبيرة عالم. لما أوصل لهذه المرحلة يمكن أكون في صراعات، ما أقول لا، بس هالصراعات يطلق عليها علميا البقع العمياء. أنا وين كونتها؟ كونتها من بيئة معينة. قد تكون البقع العمياء بيئتي أنا الذاتية، أو عن طريق السوشيال ميديا، أو حتى عن طريق الحوار لقريناتي أو قرنائي في المدرسة. من ضمن أهم البقع العمياء اللي تعتبر غير جيدة أني أنظر للآخر بنقص، أني أنظر للآخر من ناحية ديانة أو مذهب أو لون أو سمعة أو إلى آخره. تكونت عندي نوع من الأمور الصدمية أو نوع من التكتل السلبي، أنظر لكل شخص دوني أن أنا أفضل من، أو نوع من القزمية إذا صح التعبير، أو أني أنا أخذها من ناحية شخصنة أو شخص الحاجة، برغم أن بعض الأحيان حاجة ما تكون مخاصة بي. يعني مثلا الصراعات الموجودة الآن في العالم العربي، في صراعات من ناحية وعي معيار أخلاقي، في صراعات من ناحية سياسية، في صراع من ناحية مدعين المعرفة، في أشياء واجد. كل شخص اتخذ نوع من الوعي، أنا على حد تعبيري أعتبره وعي زائف، كانت له بقعة عمياء في الدماغ. هذه البقعة يا تكون أنظر إلى الحكاية بالطريقة الجزئية فأحكم على كل حاجة، أو أنظر من ناحية اختلاف من ناحية عقائدية أو مذهبية أو من ناحية سياسية، أكون تبع حزب معين أو تبع طائفة معين، فتلاقي أي حزب ثاني حتى لو كان صحيح، أنا طرحت على بالي السؤال وأنا طرحت على بالي الجواب، فأنت غلط وأنا صح. فهذا اللي مخلينا في مصاف الدول المتأخرة. هذه جزئية من الإجابة.